من فترة كده صديق ليا سألني سؤال بسيط وقال لي أنا عايز أتعلم برمجة بس مش عارف أعمل إيه أو أبدأ منين. فالمهم وهو بيسألني فكنت أنا معايا التليفون وفاتح كده صورة هارد إيه اس اس دي. المهم وهو بيسألني فقال لي إيه الصورة ديت؟ قلت له ده هارد اس اس دي. قال لي يعني إيه هارد؟ أنا استغربت جدا من السؤال، فقلت له ده هارد، أنت مش عارف يعني إيه هارد؟ قال لي لا. فجاوبته ومن هنا جت لي فكرة الفيديو ده، ليه لازم تكون فاهم في أساسيات الكمبيوتر قبل الدخول في أي مجال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبدئيا كده خلينا اعرض لكم امثله احنا مرينا بيها كتير. اولا كده لما كنت بتلعب لعبه جاتا ايام زمان وانت بتلعب بتحس كده في تعليق غريب كده في اللعبه وانت مش عارف سبب التعليق ده ايه. كل اللي انت تعرفه ان انت توصل كابل الباور بالفيشه وتشغل زرار الباور، ويمكن حتى ما تعرفش يعني باور من الاساس. المهم عندك انك تلعب وبس، غير كده مفيش. المهم يا سيدي انت بتلعب على الجهاز ومتضايق ومخنوق من التعليق اللي كل شويه عمال يحصل في اللعبه ده، فتروح بسلامتك واخد الجهاز كده وتروح عند اي واحد بتاع صيانه تشرح له المشكله، فيقول لك ده والله البروسيسور بتاعه او المعالج بتاعه قليل او ضعيف والرامات قليله واللعبه تقيله على الجهاز، وانت على الله حكايتك مش عارف كل الكلام اللي هو قاله ده. كل ده والله احنا مرينا بيه مش انت لوحدك. فده مثلا من الامثال ونستفاد منه انك عشان تلعب اللعبه لازم تكون فاهم على الاقل اساسيات الكمبيوتر، عشان لما تيجي تنزل لعبه او برنامج تكون فاهم هل هي هتكون مناسبه لامكانيات جهازك ولا لا، وتكون عارف النظام التشغيل بتاعك اللي انت شغال عليه، وتعرف هل هو 32 بت ولا 64 بت. لان كتير مننا كل ما ينزل لعبه او برنامج فبيجيله مشكله شهيره جدا ومعروفه، فاول ما ينزل اللعبه ويسطبها وكل حاجه يجي يشغلها يقول له والله ده اللعبه مش هتشتغل لان نظام التشغيل بتاعك 32 بت. فانت بقى تروح متنرفز كده وتروح فصل الكمبيوتر وتروح ماشي. فانت ساعتها لما تكون عارف اساسيات الكمبيوتر تكون عارف سبب المشكله دي. طيب ده كان المثل الاول. المثل الثاني، حضرتك مثلا ربنا كرمك بشويه فلوس وقررت انك تشتري جهاز كمبيوتر. المهم رحت عند اي متجر او محل بيع اجهزه كمبيوتر ووصلت لصاحب المحل وقلت له انا عايز اشتري جهاز كمبيوتر. ففي سؤالين لابد ان صاحب المحل يسالهم لك: ايه هي طبيعه الشغل بتاعك وميزانيتك كام؟ لان من خلال اجابتك على السؤالين دول هيقدر يحدد الامكانيات اللي الشغل بتاعك محتاجها. فلازم هو يبقى فاهم في الكمبيوتر كويس جدا. هتقول لي ده صاحب محل، حاجه طبيعيه جدا، ده اكل عيشه، يعني انا استفدت ايه؟ طيب هقول لك ما هو خبرته ممكن مش تبقى كافيه انه يديك الجهاز الصح. ساعتها انت هتاخد اي جهاز كده بالبركه لو انت مش عارف اساسيات الكمبيوتر. فانت ساعتها لازم تكون فاهم في الكمبيوتر كويس جدا، عشان كده الاتنين بيكملوا بعض. هو انت تقدر تروح لاي محل وتقول له انا عايز اشتري ومش عارف تشتري؟ اكيد لا. فلازم يكون في عامل مشترك ما بينك وما بين صاحب المحل، والعامل المشترك ده لو ما اتحققش في الطرفين لازم يحصل خلل. الخلل ده لو كان فيك انت فصاحب المحل هيديك جهاز غلط وهينضحك عليك، وده مش بسببه، ده بسببك انت لانك اديته معلومات غلط. ولو الخلل ده كان في صاحب المحل ممكن يديك اي حاجه غلط او اي جهاز كده يقولك الجهاز ده زي الفل هيشتغل معاك وهو مش عارف الكمبيوتر او مش عنده الخبره الكافيه انه يديك الجهاز اللي هيكون مناسب لشغلك. فانت لازم يكون عندك الخبره الكافيه باساسيات الكمبيوتر. دول كانوا مثالين من الحياه العمليه اللي احنا بنمر بيها. اما بقى لما تيجي تدخل في البرمجه، تسويق، جرافيك، تصميم، فحتما ولابد انك تكون عارف اساسيات الكمبيوتر. لازم تكون عارف اساسيات الكمبيوتر. لما العيل الصغير يروح الحضانه لاول مره، هل المدرسه بتاعته هتقول له الجمله ديت اسميه ولا فعليه؟ اكيد لا. لازم تبتدي معاه بالاساس القوي وبعد كده تبدا ترتقي بالمستوى. لازم يتاسس صح عشان بعد كده مش يكون عنده خلل عائق بعد كده لما يكبر. لازم يكون تأسسه صح. والدليل على ذلك ان في ناس لحد دلوقتي مش عارفه تقرا ولا تكتب، ودي في حد ذاتها مصيبه، انك مش هتعرف تتعلم ولا هتعرف اي حاجه في الدنيا بسبب الخلل اللي ناقص عندك. نفس المنطق بالظبط يطبق على اساسيات الكمبيوتر. لازم تبقى عارف الفرق ما بين السوفت وير والهاردوير ونظام التشغيل اللي انت شغال عليه، وهل هو 32 بت ولا 64 بت، والرامات والباور سبلاي والمذر بورد. كل الحاجات دي حاجات اساسيه وبديهيه، وازاي تعمل ملفات وازاي تعمل فولدرات وبرنامج الاكسل والوورد. كل دي حاجات اساسيه وبديهيه لازم حضرتك تكون عارفها. ازاي تدخل في مجال وانت مش عارف الحاجات دي؟ يعني حضرتك مثلا منشئ محتوى وعايز تبني او تبتدي قناه على اليوتيوب، وعايز ايه؟ طبعا حاجه زي النسخ والطبع ديت حاجه اساسيه وبديهيه جدا انك لازم تكون عارفها.
افرض انت عايز تنسخ حاجه من بره، او تنسخ حاجه مثلا من موقع معين عايز تحطه عندك، او مثلا تعمل تعديل. الحاجات دي اساسيه بديهيه، حاجات بسيطه جدا لازم تكون عارفها. طيب المفروض تعمل ايه عشان تتعلم؟ لازم تتعلم الاساسيات، وانا يا سيدي جبت لك المصدر اللي هتتعلم منه، يعني ما تقلقش ابدا. اول حاجه عندك هتاخد الدوره تشريح الكمبيوتر، والدوره ديت صغيره جدا، يعني انت ممكن تخلصها في يوم واحد بس. هم حوالي 6 او 7 فيديوهات، والفيديو واحد 3 دقايق، يعني حاجه بسيطه جدا. هيعرفك بس المكونات الكمبيوتر والهاردوير وازاي بيشتغل وكده يعني، ماشي. هو حاجه بسيطه كده، او تاخد فكره عامه في الاول. بعد كده هتبدا تاخد الايه، كورس الاي سي دي، وده مهم جدا جدا جدا، لان هيعرفك على اساسيات الكمبيوتر كلها. طيب الكورس ده بيتشرح في المراكز بألوفات، وانا يا سيدي جبت لك موقع مجاني، انا عن نفسي خدت الكورس ده منه، وهي منصه ادراك. منصه ادراك منصه معروفه وشهيره جدا، وبتقدم لك الكورس ده مجانا، مش هتدفع ولا جنيه. مجانا، مش هتدفع ولا جنيه خالص. طب انت ممكن تسال سؤال، تقول مثلا طب طالما هو مجانا ممكن يكون مش حلو؟ لا، ده كويس جدا. وكمان المدرسين المعلمين اللي فيه عندهم خبره كبيره جدا في المجال، ومؤهلاتهم عاليه على فكره. يعني ممكن يكونوا خبرتهم اعلى من المدرسين او الدكاتره اللي بيدوا في المراكز. فحاجه دي عظيمه جدا، وكمان مقدم ليك مجانا، حاجه عظيمه يعني. مش منصه ادراك ديت بس، في منصات تانية بتشرح كورس الاي سي دي، زي منصه معارف اللي كنت اتكلمت عليها قبل كده. في منصه كورسيرا، منصه شهيره جدا ومعروفه. بس انا اللي شفت منصه ادراك يعني، حبيت اللي خدت الكورس ده من منصه ادراك، ما جربتش المنصات التانية. لكن انا يعني فهمت جدا كورس الاي سي دي من منصه ادراك. تمام، يبقى انت اول حاجه هتعمل ايه؟ هتبدا في كورس تشريح الكمبيوتر، هتخلصه يعني ممكن تخلصه في ساعتين 3 كده، هتكون خلصته. هم 3 4 فيديوهات او 5، كلهم 3 دقايق او 4 دقايق. بعد ما تخلص كورس تشريح الكمبيوتر هتدخل على كورس الاي سي دي. هتعمل ايه عشان تاخد كورس اي سي دي؟ تدخل على منصه ادراك، اكتب كده على جوجل منصه ادراك. بعد كده هتدخل على منصه ادراك، وهتعمل حساب جديد او اكونت جديد ليك. تمام، وبعد كده هتبحث عن الدوره اللي في منصه ادراك، تكتب كورس اي سي دي ال. هتلاقي كورس الاي سي دي، هتدخل عليه وتسجل فيه، وتسجل في الدوره، وتبدا انك تاخد درس لحد ما تخلص الدوره. بعد ما تخلص يا سيدي بتاخد شهاده مجانيه، بتبقى من الموقع بيديها لك. تمام، تقدر تطبعها بقى وتحطها عندك. ومش هنصحك خالص انك تنزل المركز عشان تاخد كورس الاي سي ال، هتدفع فلوس كتيره جدا يعني، غير المواصلات وغير الوقت اللي بيضيع يعني، وغير لو انت عايز تطلع شهاده ختم نسر، او مثلا شهاده معتمده من الخارجيه، هتدفع فلوس قد كده. فليه انت تدفع فلوس قد كده، وفي حين ان انت عندك مصدر مجاني، معلمين ذات اعلى مستوى، خبرتهم كويسه جدا في المجال؟ يعني انت ليه تروح تنزل مركز وتاخد الكورس ده؟ هتقول لي طب ما انا ما بعرفش اتعلم في البيت. ليه؟ طيب حاول تتعلم في البيت. انت يعني اقعد كده مع نفسك وركز، وهتاخد الدرس او هتفهمه، وتطبق كل الكلام اللي بيحصل اللي انت بتاخده في الكورس. فمش يعني مفيش داعي انك تنزل مركز، خصوصا انت لو قاعد في الارياف هتضطر تنزل المركز وتقطع وقت كبير جدا، وفلوس مواصلات حاجات كتيرة، فلوس كتير هتندفع يعني. وغير كده ممكن تروح تلاقي كورس مش شغال النهارده، في مشكله، هتروح ترجع تاني، وقت بيضيع. طب ليه انت تضيع الوقت دوت؟ ليه انت مش تستغله في تعلم حاجه غير الكورس ده، او تتعلم اي حاجه، او حتى تطلع تلعب يا عم، ترفع عن نفسك؟ ليه انت تضيع الوقت ده، في حين ان في منصات وفي كورسيرا وادراك ومعارف بتقدم لك الدوره دي مجانا، يعني مجانا، وكمان خبره كويسه جدا في المجال. بس كده. بعد ما تخلص بقى دوره اي سي دي ال، طبعا دوره اي سي دي ال كبيره يعني، ممكن تقعد معاك شهر ولا حاجه لو انت التزمت، ماشي. بعد ما تخلصها تقدر بقى تحدد المجال اللي انت عايز تخش فيه. عايز تدخل في مجال البرمجه، عايز تدخل في مجال التسويق، عايز تدخل في مجال التصميم، في الجرافيك، اللي انت عايزه، بس بعد ما تبني الاساس القوي. وبس كده. اتمنى تكونوا استفدتوا في الفيديو ده ولو بمعلومه واحده، وهسيب لكم لينك كورس تشريح الكمبيوتر وكورس الاي سي دي ال لمنصه ادراك في المقاله اللي في وصف الفيديو. هتضغط على اللينك اللي بتاع المقاله اللي في وصف الفيديو، هتنزل اخر المقاله هتلاقي الكورسين موجودين عندك. تمام، وهسيب لكم اللينك بتاع جمعيه هلال الاحمر وجمعيه مصر الخير، عشان لو حبيتوا تتبرعوا لاهل فلسطين في ظل الازمه اللي هم عايشين فيها دي. فربنا ينصر اهل فلسطين ويساعدهم، يقويهم في المحنه اللي هم عايشين فيها دي. وبس كده، في رعايه الله.